بالمناسبة، سمعت أنك كنت تبحثين عني. نعم، جئت لأصطحب صديقتي يوي التي خطفتها. أين هي الآن؟ من يوي؟ صديقتي التي كانت معي عندما التقينا أول مرة، أتذكرها؟ لا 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 أذكر شيئا. توقف! أرجوك، من واجب الإنسان إغاثة الملهوف، وأنا ملهوف. لن أدعك تذهب حتى تخبرني أين صديقتي يوي. استسلمي يا ملفوف. يا ملهوف. هل ستخبرني أين صديقتي؟ نعم. صدقني لن ترى وجهي ثانية إن أخبرتني. إنها على الكرة الأرضية. ها؟ أتسخر مني؟ لن أدعك تذهب. توقف أرجوك. أنا وحيدة في هذا المكان وأنت لا تبالي.